Who needs a New Year's resolution when you have the weekly resolution? هاي أنا شانتال سعيد Productivity Coach. قررت سنة 2020 انسى New Year's resolution وركز على the weekly resolution. بهيدا الفيديو رح خبركن شو هي the weekly resolution وكيف انتو فيكن تستعملوها لتحققوا أهدافكن سنة 2022. أول شي تخبركن هيدي الخبرية بدنا نرجع باكوردز وقتا نحنا كنا كيف مان وكيف وومن. فنحن أيام زمان كنا نكون ماشيين بالطبيعة وإنس نتلاقى بحيوان. طيب خلينا نعتبر دب. هيدا الدب كان هدفه أكيد كان جوعان بده ياكلنا. فنحن تنقدر نحارب هيدا الدب أو نقدر نخلص حالنا اللي كان يصير إنه بدماغنا في شيء كتير صغير اسمه الأميجدلا. الأميجدلا عندها كتير قصص بتعملها، بس وحدة من القصص بتساعد بالفايت فلايت اور فريز. فهيدا الريسبونس بيصير وقت الأميجدلا تشوف هالدب اللي هو خطر كتير كبير وتقرر تكب أدرينالين على جسمنا فنحن نقرر أي أكشن بدنا ناخد. عادة كنا يا نحارب هيدا الدب يا نهرب يا نجمد محلنا. شو ما كان قرارنا بوحدة من هول الثلاثة كانت تساعدنا نقدر نداين وهينا نحن بعدنا موجودين كبشرية. اليوم نحن وقت نوعى ونروح على أشغالنا بطلنا عم نتلاقى بدبب. هلا ما بعرف انتو وين عايشين بس على الليلة وين أنا عايشة ما في دبب. فالخطر اللي صرنا منواجهه صار خطر مختلف. فممكن أنا أكون حاطة هدف يكون كتير كبير يخوفني. فالأميجدلا تشتغل بنفس الطريقة اللي كنت تشتغل وقتها كنا هالكيف مان وكيف وومن. فبتقرر الأميجدلا إنه هيدا الهدف اللي أنا حطيته كتير كبير وكتير بخوف، فبتقنعني شانتال هروبي منه، ما تعملي منك بحاجة تعملي. فبلش أنا أحكي مع حالي وشوي شوي بلاقي حالي ماني عم بعمل لهيدا الهدف. اللي نحن بدنا نعمله بفكرة the weekly resolution بدنا ننسى، بدنا ننيم هيدا الأميجدلا تنقدر نعمل شيء اللي بدنا نعمله. تنيم هيدا الأميجدلا بدنا كمان نتذكر توم اند جيري. أنا كنت أحضر توم اند جيري ويمكن أنتو كمان كنتوا تحضروا. فتوم اند جيري وقتا كان الكلب سبايك نايم كان توم يمشي على رؤوس أصابعه ورا كما يوعي. هلا جيري كانت على طول تنزل اللعبة بس هيدا غير موضوع. فاللي بدنا نعمله بدنا نمشي على رؤوس صبيعنا ورا الأميجدلا تما نوعيها. فمثلا إذا أنا عندي ثيسس بدي أشتغل عليها بهيدي السنة، إذا فكرت بالثيسس وبالكتابة وبالدراسة ممكن أعمل بانيك تجاه الأميجدلا تتدخل وتقلي شو بدك بهالشغلة عندك ضغوطات كتار السنة. اللي أنا بعمله أكيد بطلع بالثيسس وبلش أقسمها وبلش صغرها وقرر شو فيني أعمل كل أسبوع شي صغير تيقربني لأوصل لأقدر أعمل هيدي الثيسس. وتقسم هيدا الهدف تبعي أميجدلا بتضلها نايمة، أنا بحسه صغير إنه بهيدا الأسبوع بدي أعمل هالشي صغير فبتقطع معي. فشوي شوي بقدر أنا حقق هيدا الشي اللي بدي أعمله، بقدر أعمل هيدي الثيسس بلا ما أكون انتبهت. تخيلوا حالكم سايقين من مثلا بيروت على الشمال، مشوار ممكن يكون كتير بعيد بس اعتبروا إذا كان في خطيطة ما عم تقشعوا غير ممكن المتر يلي تانكم بالسيارة. شوي شوي عم تقشعوا المتر، بعدين المتر الثاني، المتر الثالث، شوي شوي بتوصلوا على طرابلس بلا ما تكونوا عارفين. فهيدا هي الفكرة. The weekly resolution بتساعدنا نحقق أحلامنا، نحقق أهدافنا أسبوع ورا أسبوع. إذا حاسين الموضوع بعده شوي منه واضح وحاسين بدكم مساعدة تحققوا واحد من أهدافكم أم أحلامكم، زوروني على www.chantalsaid.com واحجزوا your free session coaching session. بهيدي الطريقة فينا نحكي أكثر مع بعضنا البعض ونشوف كيف فينا نحقق أحلامنا ونحقق أهدافنا. جاهزين؟ أنا جاهزة وأنا معكم. نسيت لكم إذا حبيت هذا الفيديو اعملوا له thumbs up، ما تنسوا تشاركوه مع أصحابكم واعملوا لي follow على كل السوشيال ميديا. باي باي.